Chicken Mexican sliders من اروع الساندويتشات اللي جربتهم في حياتي بدون مبالغه. في مقلة فيها شوية زيت وزبده، راح نقلي هذاك البصل تاعي اللي كنت قصيته رقيق. خلاص، كي يبدا يذبل نزيد عليه الدجاج اللي كنت رحيته، نخلطهم مليح مليح. كي يبدا يدخل له طياب باش نزيد له ملعقة تاع la moutarde والتوابل اللي راح تلقاهم مكتوبين في الشاشة. نزيد نخلط كلش مليح مليح، وما تنساوش ملعقة تاع الهريسه parce que it's Mexican. ونزيد عليها من فوق ملعقة تاع طماطم مصبره او صلصه طماطم، شوية ملح، فلفل اسود اكيد هاو لازم، وشوية تاع توم. وفي الاخير زدت السماق. السماق حامض وبنين بزاف، راح يزيد النص في les sandwichs تاعكم. بعد راح نزيد عليه la crème liquide ونخليه à part، ونرجع للبطبوط تاعي من شركة التاكو ب la gamme تاع galette. خدمونا بطبوط واجد مفخفخ فارغ يهبل، واجد directement السخن، وبداو ديروا بهم les sandwichs تاعكم. كيما انا قسمتهم على زوز وحطيتهم في بلاطو اللي كنت دهنته بالزبده مليح، مباشرة بديت نعمر فيهم بهذاك الخليط تاع الدجاج الكريمي. شوفوا، اعمروه مليح مليح parce que كيما هيك ال concept تاع sliders يجيو سايحين من الجوانب، يعني يجيو كشغل طبق واحد. كي نكمل الكمية تاعي كاملة نزيد لها فروماج اللي تحبونه، حطيت شوية موتزاريلا وزدت غطيتهم من الفوق بالجزء الاخر تاع الخبز البطبوط. وجبت هنايا زبدة ذوبتها مع شوية تاع توم، حمصتهم شوية ودهنت بهم السطح تاع هذوك الميني بطبوطات. نطيبها من تحت شوية ومن الفوق حتى يحمروا بالشكل هذا، وهكا راح يكونوا اروع chicken sliders راح ديروهم بيديكم. غير جربوها، خبيوا الوصفة في عينيكم، والله ابن حاجة راح تاكلوها. خليوا لي رايكم فيه، و bye bye في الوصفة القادمة.